هلا والله. 5 نجوم بابجي، كل game سلاح واحد مختلف ولازم نفوز بال game. ملاحظة: كل game فيديو، اذا خسرت game واحد تنتهي السلسلة. عجبتكم الفكرة، لا تنسون ال like والاشتراك. لا لا، كلها هناك. طبعا هذا السلاح الجديد، والله انا اشوفه قوي، وقلت العب انا لحد نفسي افوز game كامل بهذا السلاح. ابلع. يمنا واحد. نروح. يما لزمتك لزمتك، نفسه نفسه. نروح ناخذ سيارة، نروح على هاي المدينة، نروح على الموج. يلا يا شباب، المهمة. وينه؟ اسمه رحمة، اسمه رحمة، رحمة. خلني قاعد هنا نفعل المهمة على مود يجي علينا. نفعل المهمة على رحمة، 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 تعاي. رحمة. هاي شلون؟ سلاحي ماكو، نص دمي راح. خاف القى هاي لحمة. هذا سلاحي، هذا صندوقي. للمعلومة حتى بالسيارة هم ما اقدر اقتله الا في السلاح. لا ظلوا 3. انا راح اقتل هنا. هاي واحد قدامي راح يموتني، راح يموتني يا الله. ظلوا 2، اني ورحمة وبعد ما اعرف مني، ما اعرف من وين. يا رب عليك. يمكن هاي، يمكن هاي هناك يا شباب، هناك. لا تشمر علي نيد. وين راح؟ Take punishment. ايوه، طلع طلع. حلقة واحدة ابغى head. ابلع ابلع ابلعي ابلع ابلعي. الله، والله خفت خفت ورب الكعبة. هسه ظلينا انا وبعد واحد. والله حرام هسه خسر. خلنا نروح لل zone. يا اخ، وينه وينه ذاك؟ وينه وينه؟ مثل يموتني ذاك. ابلع ابلع، فزنا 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 فزنا. شباب، يعني اذا عجبكم الفيديو، الله عليكم، لا تنسون ال like والاشتراك، وانتم اختاروا انه السلاح الجاي شنو هو، كيفكم، لو انا اختار من عندي، لان كل فيديو راح يصير السلاح اصعب. يمكن الفيديو الجاي يمكن طاوة او بدون اي سلاح او nade او سلاح يعني صعب. انتم كيفكم. هذا اول فيديو افوز به، الفيديو الثاني هم لازم افوز، الفيديو الثالث اذا خسرت ها هي تنتهي السلسله، واحنا لازم نفوز 5 على التوالي. وبس والله، لا تنسون ال like والاشتراك.